السلام عليكم، ازيكم يا جماعة؟ النهارده في تالت فيديو من ازاي نتعلم ديجيتال ماركتنج من الصفر. النهارده هنتكلم على أهم حاجة في التسويق الرقمي، ازاي نبني استراتيجية تسويق ناجحة. من غير خطة واضحة هنشتغل كتير ونضيع وقت ومصاريف من غير نتيجة. يلا بينا نمشي خطوة بخطوة. احنا النهارده هنقسم الديجيتال ماركتنج استراتيجي لست دروس. ليه الست دروس؟ عشان الموضوع يكون سهل معانا، وازاي اصلا يعني الفكره كلها كل ما يكون الموضوع سهل والفيديو صغير هنفهم اكتر وهنفهم اسرع. وكمان الاستراتيجي ديت ممكن نستخدمها في جميع مجالات حياتنا. هنبدا اول حاجه بالمفاهيم الاساسيه. بعد كده الدرس اللي بعد كده ازاي نحدد اهداف مناسبه. بعد كده ليه الاستراتيجيه مهمه اصلا. تالت حاجه ازاي نعمل مراجعه للحضور الرقمي، ازاي نعمل مراجعه للبراند بتاعنا، ودي هنشرحها في التفاصيل. إزاي أصلًا نبحث عن المنافسين، آخر حاجة وإزاي نميّز نفسنا عن المنافسين. يالّا بينا نبدأ على طول. أول حاجة في الدرس الأول في المفاهيم الأساسية، الخطوة الأولى لازمًا نعرف رسالة الbusiness بتاعي إيه. هنشرحها دلوقتي مثال بسيط. يعني الشركة موجودة ليه وإيه رسالتها؟ مثال بسيط، لو عندك كافيه ممكن تكون الرسالة عايز تقدمها هنقدم قهوة طبيعية بجودة عالية وبسعر مناسب لكل الناس. يبقى الرسالة بتاعتك إن أنت بتقدم قهوة طبيعية والجودة بتاعتها كويسة والسعر بتاعها مناسب لكل الناس. ده هينعكس إن المبيعات بتاعتك هتزيد. يبقى دي رسالة الbusiness مثلًا بالنسبة ليّا أنا كبراند قهوة. طب بعد كده إزاي نحدد الأهداف الذكية smart goals؟ أول حاجة لازمًا يكون في 5 حاجات محددة. أول حاجة يكون الهدف نفسه محدد، قابل للقياس، ممكن أحققه، مش هدف إعجازي، ليه علاقة بالbusiness بتاعي. يعني لازمًا الهدف بتاعي يخدم الbusiness بتاعي، ليه وقت محدد عشان أقدر أقول أنا حققت الهدف ده والّا لأ. تعالَ نشوف المثال ده. ما ينفعش تقول مثلًا أنا عايز أبيع كتير وخلاص، لازمًا تبقى محدد. مثلًا عايز تزوّد متابعين، ما تقولش أنا عايز أزوّد متابعين وخلاص، لازمًا أقول أنا عايز أجيب 10,000 متابع على الإنستجرام في 3 شهور. يبقى كده أنت عندك أول حاجة طبّقت أول قاعدة، هدفك محدد، قابل للقياس، ممكن تحقيقه ل10,000 مش كتير، ليه علاقة بالهدف، ليه علاقة بالbusiness. لمّا تجيب 10,000 ممكن 10% تترجمه لمبيعات، وليه وقت محدد، أنا عاوزه إيه، الوقت المحدد بتاعي يكون 3 شهور بس. يبقى كده عرفنا إزاي هنعمل أهداف ذكية. تعالَ بعد كده USB إيه اللي بيميزك؟ يعني ما ينفع يعني ليه الناس تشتري منك؟ أقول لك على حاجة، إيه اللي بيميزك عن غيرك؟ مثال لو بتبيع كورسات ممكن تقول أول كورس عملي 100% مع دعم شخصي للطلبة. يعني مثلًا باعمل كورس English هاقول إن الكورس ده بيبقى فيه محادثة حقيقية ما بين الطلبة في الsession. يعني ليه الناس مثلًا مثال تاني، ليه الناس تشتري منك ومش من غيرك؟ لو أنت عندك محل ملابس ممكن الخامة بتاعتك ممتازة وبالسعر مناسب يعني بسعر كويس، أو التصميمات بتاعتك مش هتلاقيها عند حد تاني. يبقى لازمًا أنا أشوف أنا إيه الحاجة بتميزني عامةً، وإيه الخدمة مثلًا أنا باقدم خدمة، أشوف إيه اللي بيميزني أو بيميز الخدمة بتاعتي عن غيري. هنشوف بعد كده. أول حاجة لازمًا تحلل وضعك. أول حاجة التحليل بيقول لك إيه، يعني مثلًا أحلل الوضع بتاعي بالنسبة لإيه؟ أنا أشوف نقاط القوة اللي عندي ونقاط الضعف والفرص اللي في السوق، هل في فرصة في السوق أصلًا والّا لأ؟ والتهديدات. مثلًا لو عندي online store، مثلًا القوة عندك ممكن تكون عندك الشحن سريع، في ناس بتبقى محتاجة الشحن تاني يوم، أنا عايزه دلوقتي بكرة يوصل لي. وضعف إن الصور مش كويسة والcontent مش موجودة، فأنا أصلًا العميل اللي عايز الشحن سريع مش موجود عندي عشان هو مش قادر يشوف المنتج بتاعي بصورة كويسة. يبقى هنعملها 4 حاجات، نقاط القوة، نقاط الضعف، والفرصة اللي موجودة في السوق، والتهديدات اللي بواجهها ليّا. تعالَ نشوف مثال تاني. مثلًا لو عندنا متجر أونلاين، عندي قوة الشحن سريعة، الضعف بتاعي إن الأسعار أعلى من المنافسين. طب أنا ممكن أخلّيها ميزة ليه؟ إن الquality بتاعتي ممكن تكون أعلى. الفرصة زيادة الطلب على المنتج، الناس طالبة المنتج، يعني كل الناس عايزة المنتج ده، بس في أكتر واحد بيبيعه. التهديدات التهديد اللي أنا بالنسبة لي عندي المنافسين بيبيعوا بسعر أقل مني، بس إحنا خلّينا الضعف دوّة إن أنا هالعب على الquality بتاعتي. تعالَ نشوف بعد كده. قال لك الKPIs ديّة مثلًا كل حد اشتغل call center ممكن يكون عنده فكرة عنها، إن هو بيحط لك أرقام معيّنة لازمًا تحققها عشان تاخد فلوس زيادة. هي نفس الفكرة، بس إحنا دلوقتي اللي إحنا زي إيه، عدد يعني مثلًا ممكن نطبّقها على الdigital marketing في إيه مثلًا، عدد الزوار على الموقع بتاعي ونسبة التفاعل على السوشيال ميديا والمبيعات الشهرية. أنا باحط أرقام معيّنة باحاول أوصل لها عشان أشوف الأداء بتاعي ماشي كويس والّا ممكن أعمل أي تعديلات. تعالَ نشوف بعد كده. بُص، هي دي الأدوات اللي هتساعدنا أصلًا عامةً إن إحنا نعمل استراتيجي صح. بس إحنا مش هتهمنا الأدوات دي دلوقتي إن كل حاجة نشرحها بالتفاصيل. بس أهم حاجة الAI لازمًا نستخدم ChatGPT أو Gemini أو أي حاجة إحنا بنحبها. الفكرة كلها إن إحنا نستخدمها صح، إحنا نستخدمها ناخد منه المعلومة مش هو اللي يقول لنا المعلومة. إزاي؟ أنا مثلًا عايز أعمل محتوى معين عن كورس، فأنا لازمًا آخد منه مثلًا المعلومة. أنا عايز مثلًا معلومة عن كذا وأبدأ أشرحها أنا بالأسلوب بتاعي، أو مثلًا عايز description عن مثلًا منتج معين. بس أنا أشوف المنتج ده بيخاطب أنهي فئة، ممكن أكتب كلمة معيّنة ما تخاطبش الفئة ديّة. تمام؟
يلا نكمل بعد كده. تمام، في حاجات مصطلحات business لازمًا تبقى عارفينها، أو مش حاسس إن إحنا ممكن نستخدمها دلوقتي، بس برضه لازم نكون عارفينها، إن ممكن تساعدنا في حد في حياتك، أو عامةً أنت ممكن تطبّقها على حياتك العملية، بس طبّقها لمدة 3 شهور، يعني خليك في حتة ال3 شهور مش السنة. أول حاجة، في الشركات الكبيرة السنة مقسّمة ل4 أرباع، بنقسّمها quarters. أنت مثلًا أنت لمّا بتشتغل في مكان بيقول لك مثلًا أنت في bonus كل quarter، إنه كل 3 شهور. طب مثلًا تعالَ نشوف هُم بيعملوا في أول 3 شهور إيه. مثلًا يناير وفبراير ومارس الشركة بتحط فيها أهداف للسنة، أنا هاحط الأهداف بتاعتي. إحنا ممكن نطبّق ده على أول 3 شهور بس، إحنا ممكن نحط أهدافنا لأول 3 شهور، بعد كده نقيس كل 3 شهور بعد كده هنقدر نعمل إيه. وإبريل ومايو ويونيو بيراجعوا النتايج وبيضبطوا الخطة. أنا باشوف أنا عملت إيه، الأهداف بتاعتي اتحققت والّا لأ، وهل هنا ممكن أعدّل تعديلات والّا لأ. بعد كده يوليو، أغسطس، سبتمبر بيستعد لموسم الأعياد، ودي مش شرط أساسي، ممكن تكون في بلد عن بلد مختلفة. أكتوبر، نوفمبر، وديسمبر أول وقت عشان المبيعات تزيد. ما أنا باشوف إن هو مثلًا الشتا جات، ممكن في بعض المجالات مش كل المجالات المبيعات تزيد، ومجالات تانية المبيعات ممكن تقل. يبقى كده إحنا عرفنا بس إيه الفكرة العامة. تعالَ نشوف بعد كده. لو عايز تعمل استراتيجية تبدأ منين؟ أول حاجة حدد هدفك. مثال، عايز أزود مبيعاتي 15% خلال 3 شهور. أعمل تحليل للسوق، أعرف نقاط القوة اللي عندي والضعف والفرص والتهديدات زي ما اتشرحنا ورا. حدد الجمهور المستهدف، مين اللي هيشتري مني، أعمارهم، اهتماماتهم، أعرف أنا باخاطب أنهي فئة في المجتمع. أختار القنوات المناسبة. بُص الحتّة دي مهمة جدًا، هاقول لك مثال بسيط. في دول الخليج السناب شات ممكن يكون أقوى من الفيسبوك، وممكن مثلًا تاني حاجة الإنستجرام والتيك توك والقيم دي متغيّرة من شخص للتاني. بس الفكرة السناب شات أساسي إن هو يعني ممكن تحط مكان الفيسبوك هنا سناب شات. ما ينفعش أروح أعمل إعلان على الفيسبوك واستنى منه مبيعات في مكان أصلًا المجتمع اللي فيه مش مهتم بإيه، بالفيسبوك. ده مثال بسيط. هاستخدم الأدوات اللي إحنا قُلنا عليها، الذكاء الاصطناعي عشان وبعد كده أتابع الأداء بالKPIs وأشوف الإعلانات جابت نتيجة والّا لأ. يعني أنا أحُط نتايج معيّنة إن أنا مثلًا محتاج إني أطلّع 5 orders في اليوم، ما عملتش كده أشوف الخلل فين. وكده نكون خلصنا الفيديو النهارده، واتكلمنا عن المفاهيم الأساسية اللي أي حد لازمًا يعرفها قبل ما يبدأ. ما تنساش تعمل لايك وتشترك في القناة وتفعل الجرس عشان يوصلك كل جديد. وسايب لكم ملف PDF فيه الشرح الكامل بالتفاصيل، هتلاقوه تحت في الdescription في أول comment مثبت. أشوفكم الفيديو الجاي إن شاء الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.